السلام عليكم. خير يا ابو مستو؟ اهلا شيخي، منيح اللي اجيت يا شيخنا. مع قلبك شر ان شاء الله. خير خير يا ابو مستو، خير. بدي اكتب وصيتي يا شيخي. وشو هي وصيتك؟ شوف شيخي، بدي اكتب 10 ذهبات من بعد موتي لمرتي اذا ما تجوزت، واذا تجوزت بدي اكتب لها 20 ذهبه. 20 ذهبه؟ وليش فرق العشرة اذا تزوجت؟ تعويض اللي بدي يتجوزها شيخي.